فاتك النظرات والحب. استمتعت بقراءة مقال خفيف ظريف لا يخلو من بيان لذيذ وأسلوب عذب أخاذ للملاك الأدبي الدكتور زكي مبارك من العام 1952. مقال عن الحب في مجلة الهلال، فأحببت أن أشارككم معي بالقراءة. وها أنا ذا ناقله: تجاربي في الحب. يقول: وهل عرفت الحب حتى أتحدث عما لقيت فيه من مفاتن وطيبات، وما عانيت من مكاره وأهوال؟ إنها إشاعة لفقها المرجفون الآثمون الذين زوروا باسمي كتابا اسمه حب ابن أبي ربيعة، وكتابا اسمه مدامع العشاق. أنا أحب، ومن الذي يحقد ويبغض ويؤذي خلق الله في الصباح والمساء؟ أنا أحب، وكيف؟ وكبدي أقسى من الصخر، وقلبي أصلب من الحديد. قولوا غير هذا واطلبوا تجارب الحب من رجل سوي. فإن كنتم في ريب من جهلي بالحب فانظروا كيف أصف، لتعلموا أني ما ذقت الهوى ولا الجوى. وأنا هنا أدعوكم للتأمل. وصفة: الحب عاطفة نبيلة لا تعرف غير كرام النفوس. الحب لغة روحية يفهمها القلب عن القلب، وتنقلها الروح إلى الروح، وتسري نشوتها في الأفئدة سريان صبا في الغصن. الحب معنى نبيل في لفظ نبيل. الحب قبس من الصهباء في كأس من الألماس. الحب لمحة من لمحات السحر الذي يفيض به الوجود في ليلة قمراء. الحب أرق وأنظر وأطيب من طلول الأزهار ومنظور الرياحين. الحب نغمة حلوة عذبة تناغي السرائر وتناجي القلوب. الحب هو الكأس التي عاناها سلطان العاشقين إذ يقولون لي صفها فأنت بوصفها خبير، أجل عندي بأوصافها علم. صفاء ولا ماء، ولطف ولا هوى، ونور ولا نار، وروح ولا جسم. على عمره فلبيك من ضاع عمره، وليس له فيها نصيب ولا سهم. الحب نعيم يلبس ثوب البؤس، أو بؤس يلبس ثوب النعيم. الحب عاصفة ماحقة ما يدري الإنسان أهي نعمة أم نقمة، ولا يعلم أهي هدى أم ضلال، وإنما يعرف أنها كلمة سحرية تزلزل العزائم وتدك الجبال. الحب هو ائتلاف روحين، وامتزاج قلبين، وانسجام نفسين. الحب هو أن تذوب القسوة في كوثر الحنان، وأن تأنس الأسود إلى فتك الظباء. الحب هو أن تصير قلبا شفافا تجرحه النظرة، وتفتنه الخطرة، ويأسره الدلال. الحب هو أن تكون دنياك كلها ملك لمن تحب. الحب هو أن تخاطر بالملك في سبيل من تحب. أترونني وصفت الحب؟ لا أظن ذلك. وكيف يصف الحب من لا يحب؟
أشهد صادقا أنني لم أعرف الحب، ولكن مع ذلك أعترف بأن لي شمائل تشبه شمائل المحبين، فأنا رجل يفضل الحسن على القبح، وهل في هذا بأس؟ وأؤمن بأن الوجه الأصبح أجمل من الوجه الوقح، وهل يلام من يقول ذلك؟ وأعتقد أن العيون النواعس أحب إلى القلوب من عيون الحلاليف، وهل في ذلك خلاف؟ وأرى أن القد الرشيق أملح في العين من الجسم المغلوط، وهل في هذا الرأي غلط؟ وأجزم بأن المبسم العذب أحلى وأعزب من الأفواه السود، فهل أنا في هذا مخطئ يا أرباب العقول؟ أنا لا أحب، ولكنني رجل فتاك النظرات، وما كان ذلك عن فجور أو فسوق، وإنما هي فلسفة لم يعرف مثلها الناس في شرق ولا غرب. أنا لا أحب أحدا، وإنما أحب نفسي، ومن حب النفس ألا تقع العين على ما يسوء، وإنما تقع على ما يفتن ويشوق. وهل يكون الطائر أعقل مني؟ إن الطائر لا يقع إلا على الغصن الرطيب. وهل يكون النحل أعقل مني؟ إن النحل لا يمتص من الأزهار غير الرحيق. ما أنا في دنياكم يا ابن آدم، يا آكل اللحم والبقر، ويا خلفاء بني إسرائيل، ذاهدوا في المن والسلوى، وسال لعابهم شوقا إلى العدس والبصل والفول. من أنا في دنياكم يا بني آدم؟ أنا في دنياكم غريب لأني أعيش على الحب والنسيب. أعيش على الحب؟ لا، أنا لا أحب أحدا، وإنما أحب نفسي. وقديما قلت: ولما صار ود الناس ختلا، وأوحش ربعهم من بعد أنسي، ولم أظفر على جهدي بحر، تركت هواهم وصحبت نفسي. أنا لم أحب ولم أعرف الحب، لأن قلبي أعظم من أن يحب، ولم يخلق إلى اليوم وجه يكافئ ما في قلبي من صراحة الصدق ونمير الحنان. وأين يقع قلبي إذا شاء أن يحب؟ أين يقع؟ ولم يبق في هذه الأرض حسن مهذب ولا جمال مصون، حسن مهذب ولا جمال مصون. أنا أحب. قولوا غير ذلك، واطلبوا تجارب الحب من رجل سوي. ألست أنا الذي رفع الحجاب عن أصول الحقائق حين قال: إن الدمع في عين العاشقين كالسم في ناب الثعابين؟ فإن رأيتموني أبكي من الحب فاعلموا أني أفعل ذلك لأخدر الفريسة، كما يفعل الأفعوان حين يلدغ الفريسة ليخدرها بالسم فيبتلعها بلا عناء. ماذا لقيت من الحب؟ لا تسألوا ماذا لقيت، فذلك حساب تثقل فيه الموازين، ولكن اسألوا ماذا عانيت في الحب من سفه الطيش وعنف الفتون. ولو أنني أنفقت في سبيل المجد بعض ما أنفقت في سبيل الحب لكنت اليوم رئيسا للوزراء. وداعا أيها الجمال، وداعا أيها الحب، في ذمة الله عمر ذهب وشباب ضاع. وفي سبيل من؟ في سبيل الغادرين الختالين من أهل الصباحة وأرباب الجمال. تسألون عن تجاربي في الحب؟ إنها تجارة خاسرة وأرض موات. فإن كان في القراء من يعقل فليسمع الموعظة من رجل دفع ثمن التجربة
من دم الصبا وعافية الشباب. لقد جربت الحب، وها أنا ذا أخرج من دنياه صفر اليدين. فمن اغتر بالحب بعدما حذرته وأنذرته فهو مضيع مغبون. وكنت أحب أن أطيل في شرح هذه الموعظة، ولكني مع الأسف مشغول القلب بغرام جديد، ولعلي أحدثكم عن أهواله بعد حين. أتحسبونني تبت؟ هيهات هيهات. ذكي مبارك.